اهلا وسهلا بالمشاهدين الاعزاء. مرحبا بكم في قناه منا علي. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد المحلول او تيزان اللي غادي نصاوبها ان شاء الله قدامكم. نقدم لكم المعلومات ديال كل عشبه وغادي نوجدها معكم ان شاء الله وتشوفوها. مفيده جدا للجهاز التنفسي زياده على الجهاز الهضمي، لكن اليوم انا غادي نحضرها غير نركز بزاف على الجهاز التنفسي اللي هو الصدر والكحه والحنجره وهاد المشاكل كلها وهاد النزلات ديال البرد اللي كيجيونا مع هاد الوقت هادي ديال الجائحه ديال كورونا. خصنا نحتاطوا بزاف، خصنا نديروا الاحتياطات، خصنا حتى اوسي نستعملوا بحال هاد الشيء. يكون هاد المشروب هذا نعودوا وليداتنا يبداو يشربوه وبقاو يتعودوا عليه. هذا هو على بركه الله. غادي نبدا نقدم لكم دابا المعلومات ديال كل هاد الاعشاب هادو باختصار وعاجلا ان شاء الله. عندي اول العود الرقصوص. هذا العود الرقصوص فيه فوائد كثيره وفيه معادن كثيره وفيه الحديد ومزيان للقصبات الهوائيه. فيه واحد السكر حلو اللي هو كيعطي واحد المذاق كيكون لذيذ اللي كنا زمان كنشريوه هكا عواد وناكلوها. ودا جبت لكم عود باش تعرفوه، وجبتو اوسي غبراها هو دا زياده على انه فاتح الشهيه ويحسن المزاج. هذا الزعتر كلكم كتعرفوا الزعتر بانه مزيان، هو كيقوي المناعه الزعتر، ومزيان حتى هو للشعاب الهوائيه والسعال ومشاكل ديال الصدر. عندنا القرفه اللي هي حتى هي كتسخن الجسم في الوقت اللي كتكون عندك نزلات ديال البرد. زيد عليها انها كتحسن المزاج وكتهدأ الاعصاب، ومزيانه حتى هي مزيانه حتى هي كثير الحنجره، مشاكل الحنجره والصدر والقصبات الهوائيه. كتقوي المناعه كذلك، كتقوي المناعه بزاف هذه القرفه هذه، ومزيان كتقتل قاتله للجراثيم. فين ما كانت عندك شي جرثومه في المعده او في الحنجره او في الحلاقم، هادو مزيانه لهم كتقتل الجراثيم. عندنا هذه حبه الهيل او قاع قله كما كنقولوا لها او لا كارداموم، حتى هي كثير مزيانه للجهاز الهضمي والجهاز التنفسي والسي، كتريح الاعصاب ومزيانه للنزلات ديال البرد والسعال والالتهاب الشعاب الهوائيه والسي، حتى هي مزيانه لالتهاب الشعاب الهوائيه. عندنا هذا اليانسون اللي هو البسباس او النافع، حتى هو المنافع ديالو كثيره مزيانه، حتى هي كيطرد هذا البلغم اللي يعني كتنقي الصدر. حاشاكم كتنقي الصدر وهذوك النخانخ اللي كيخرج الصدر كتنقيهم وكتقضي عليهم. وغنيه بالمعادن. هذه العشبه هذه ديال النافع او البسباس او اليانسون غنيه بالمعادن وهاد الشعاب الهوائيه والسي والنزلات ديال البرد، وكتقوي المناعه كذلك. الزنجبيل كلكم كتعرفوه باللي كنستعملوه في المطبخ وكنطيبوا به وكنشربوه، حتى هو بحال تيزان مع الحامض هذا، ولكن حتى هو كندخلوه. عندي هذا دابا انا خضر، لكن ممكن نقطعوه بحال هكا ونيبسوه. ما نستعملوش غبره في هذا المحلول هذا، في هذا التيزانه ما نستعملوش غبره، ممكن نستعملوه بحال هكذا خضر، ولا نقطعوه هكا ونيبسوه باش نوجدوا به هذه الخلطه. غادي نوجد ان شاء الله معكم هذا الشيء كلشي، نحطوه هنايا باش اللي بغى شي تيزانه في الدراري كيجي كيوجدها. عندنا النعناع حتى هو مزيان كيسخن الذات، هذا هو مزيان النزلات ديال البرد. الزنجبيل عندنا النعناع اللي حتى هو مزيان فيه واحد الريحه طيبه وكنكهو به اتاي، ولكن حتى هو مزيان كيسهل تسريع التنفس هذا النعناع. عندنا البزار اللي حتى هو بحال كيسخن حتى هو الذات وكيقوي المناعه البزار. وما غاديش نستعملوا بودر لان غنستعملوا حبوب هكا مكسر هكا ماشي مطحون. حتى هو مزيان للصدر والمشاكل ديال تيحسن المشاكل ديال الحنجره هذا والحلق كيحسن. اخر حاجه اللي هي هذا المسمار اللي هو تيقولوا له حنا عود القرنفل ولا هذا لو كلو دو جيرولف، حتى هو مفيد جدا قاتل للبكتيريا ديال الاسنان ديال الفم ديال الحلق ديال، حتى هو كيسهل كيساعد على تسهيل عمليه التنفس، وكينقي القصبات الهوائيه من طارد للبلغم اللي هما حاشاكم هذا داك المشكل اللي كيكون عند الناس في الصدر كيكونوا كيكحبوا كيسعلوا بزاف، هذا كيقتل كاع دوك الجراثيم اللي كيكونوا تماك.
وهذا هو. نتمنى نكون فدتكم بالقليل من هذه المعلومات اللي قدمت لكم. ودابا غادي ندوزو باش نوجد هاد الاعشاب كلهم، غادي نوجدهم في واحد القرعه باش يكونوا موجودين. اللي يحب يشرب في الدراري يلقاه. ما عادش ندير بزاف باش ما يجيش حار. الرقصوص انا كنفضل نديرو هكذا مقطع، قطع صغيره، على باش نديرو غبره. ها هو عندي غبره. هذا النعناع يابس. هذا ما غاديش نستعملو دابا في هذه القرعه حتى يبس، عاد نديرو في القرعه. علاش؟ لانه هو مازال ما يابسش. كيبس ان شاء الله. قطعته هكا كيبس ان شاء الله. غادي ندير دابا غير في الكاس كيما نعطيكم هنا واحد المثال. ندير لكم غير في الكاس. هذه زرعت اليانسون اللي هو النافع. يمكن كلشي الاعشاب درتهم. هذا هو. ها هو هذا. غادي دابا ندير الماء يسخن. واحد الحاجه يا البنات ولا الدراري، عمركم طبخوا شي تيزانه تخليوها تغلي، ما تخليهاش تغلي ديك التيزانه. كبي الماء فيها وخليها ترتاح حتى تحلل هذيك العشبه في هذاك الماء. عاد تشرب، ما تخليهاش تغلي. وهذا الغلط كيديروا بزاف ديال الناس. سهله للشرب، يعني ما تكونش سخونه بزاف. ما كنغليوها ما والو. هاد الاعشاب ننصحكم البنات عمركم ما تبقاو تخليو شي عشبه تغلي بزاف حتى كتطلق وكيتحول داك اللون، ما كيولي اللون داكن. شربوها هكا. بالنسبه للكاس ديال 250 ملل غديري فيهم غير فيها بحال هادي، وحيت تكوني كتهزي اللي سقمات بحال هذا، كي تكوني كتهزي لا كويير، حاولي باش تهزي جميع الاعشاب اللي موجودين باش يكون المحلول فيه كلش. يكون هذا المحلول اللي غتوجدي فيه كلش. كنخليها ترتاح واحد شويه حتى كنكون قاده نشربها، يعني ما تحرقنيش. عاد كنقدمها 4 ديال المينوت هكاك، 4 مينوت. ولكن هاد لي غران هادو ممكن نستعملوه منه 2 مرات مثلا، لانه هو حبوب. هو حبوب. ممكن نخليه حتى يطلق ونعاود نستعمل منه كاس اخر مثلا. ها هو دي لا تيزان ديالتي واجده للشرب. كدير معلقه في كاس بحال هكا، كاس بحال هكا كدير فيه معلقه. وهاد لي غران هادو، هاد الاعشاب هادو اللي بقاو ما ترميهمش. ممكن تستعملي منهم كاس ثاني، يعني باش تشربي جوج مرات كاس ثاني، لان هادو مازال فيهم المنافع. عاود ممكن تستعملي لا دوزيام فوا. هذا ممكن تستعملوا فيه الكاس الثاني. بالنسبه اللي بغى يشرب مثلا، بغى يوجد الكاس الثاني هكا. نتمنى نكون نفعتكم او فدتكم بشي معلومه ان شاء الله. وهذه كنصحكم بها بالنسبه للناس اللي عندهم عسر في الهضم، وبالنسبه للناس اللي عندهم مشكل في السعله. كتهدئ السعله مزيان
كتهدأ السعله، بحال السيرو، بحال انا ممكن نعتبرها انا بحال سيرو. وشكرا على المشاهده وجزاكم الله خير، وما تنساوش تشاركوا معايا في القناه ديالي منى علي.